ما بال هذا السفر لا يريد أن ينتهي؟ لا سبيل لذلك، فلا تزال جزيرة تينيريفي تبهرنا بروعة مناظرها رغم قساوة تضاريسها أحياناً. كل مرة نخلو فيها مع أنفسنا نستحضر تاريخ من قدر عليهم العيش بهذا الوسط الجميل والقاسي في نفس الوقت، شعب الغوانش. أولاً حين نتحدث عن الغوانش وتفادياً لكل لبس، فنحن نقصد السكان الأصليين لجزر الكناري والذين يسمونهم los indígenas أو السكان الأصليون لهذه الجزر. أظهرت الدراسات الوراثية للحمض النووي أن الكناريين السابقين لهم صلات وثيقة مع المغرب الكبير، ونحن لا ننكر بالطبع اختلاطنا بالأوروبيين، ولكننا متأكدون اليوم من أصلنا الأمازيغي. ملكة السنم إزدويد من حماس شمال إفريقيا. لقد جيء بالماشية من شمال إفريقيا، خاصة من المناطق الأمازيغية. إنه أمر واضح، لقد عرف ذلك بفضل الدراسات الجينية التي أقيمت على حيوانات جزر الكناري. هذه السكنة التي استوطنت الجزر من القرن الأول قبل الميلاد على الأقل إلى كساكن أمازيغي إلى القرن السادس عشر، يعني 16 قرن من اللغة والثقافة الأمازيغية في جزر الكناري، منعوا من مزاولة تدريجيا بالطبع ولكن بالقوة أحيانا كثيرة من مزاولة طقوسهم الثقافية واللغوية. وسيتعين عليهم التكيف مع بيئتهم الجديدة. كل ما تقدم يدلنا على أن هناك أسرار كثيرة ما زالت غامضة وتحتاج إلى النبش والبحث الرصين الخالي من كل تعصب. في الحلقة الماضية رافقنا عالم الأحياء بيدرو أورومي إلى باطن مغارة الريح كويبا ديل بينتو. متاهة هائلة من الممرات تشكل نفقاً بركانياً هو الأكبر في كل أوروبا والخامس عالمياً بعد 4 مغارات مشابهة بجزر هاواي. إضافة إلى ميزاتها الجيومورفولوجية الفريدة، تحتل هذه المغارة مكانة مهمة لدى علماء الأحياء، فتواجد حوالي 190 نوعاً مختلفاً من الكائنات الحية تجعلها قبلة لهؤلاء العلماء. بسبب انعدام مصادر النور بهذا الوسط، فغالبية كائناته فقدت القدرة على الرؤية وأصبحت عمياء، وأضحى لونها يميل إلى البياض بسبب فقدان لونها. بالرغم من طول المغارة الكبير، إلا أن بيدرو استطاع جمع عينات من حشرات كافية من الصعب معرفة نوعها بالتحديد إلا بعد دراستها بالمختبر.
بجامعة لالاغونا وداخل المختبر بشعبة علم الأحياء استمعنا لتوضيحات بيدرو. هذا ما استطعنا التقاطه داخل المغارة. إنها مجموعة من الأنواع، منها مثلا هذه العنكبوت. إنها عنكبوت عمياء. ألا تملك عيونا؟ كلا، هي عمياء تماما، مع توفرها على قوائم أكبر من المعتاد، إضافة إلى فقدانها لبعض لونها. ولا يجب أن ننسى مجموعة من التفاعلات الكيميائية في خلاياها تساهم في حفاظها على الحياة. فبسبب قلة الطعام داخل المغارة تجد العنكبوت نفسها مجبرة على عدم الأكل لفترات طويلة، ولهذا فهي تقاوم وتتكيف من أجل البقاء على قيد الحياة. من أجل ذلك فهي تعيش أطول من مثيلاتها خارج المغارة. تعيش لفترات طويلة. أجل، لأن أيضها بطيء. إن الأمر شبيه بالطبيب حينما يقول لك لا تأكل كثيرا وستعيش طويلا، إنه نفس الشيء. لدينا أيضا صراصير كهفية، وهذا أمر غريب لأننا لا نجد صراصيرا كهفية بأوروبا وإفريقيا، باستثناء إفريقيا الاستوائية التي نجد بها صراصيرا كهفية ولكنها جد قليلة. في أوروبا منعدمة، وبشمال إفريقيا كذلك. أما بجزر الكناري فنجد 12 نوعا من هذه الصراصير. صحيح أن هذا ما التقطناه اليوم بالمغارة، لكن لدينا هنا هذه المجموعة من الصراصير الكهفية التي التقطناها لمدة سنوات عديدة وتمت دراستها، وهي ملتقطة من مناطق متفرقة تضم أنواعا مختلفة منها، بحيث إن لكل جزيرة نوعا خاصا بها. ولدينا هنا أم ال44، عادة هي ذات لون أسود خارج المغارة، لكن أم ال44 هذه تبدو صفراء وأيضا عمياء. كل الكائنات الكهفية تطورت لدرجة أنها فقدت القدرة على الرؤية وفقدت لونها. إنها تميل نحو الشفافية. نعم، هنا لدينا إحدى القشريات التي أصبحت بيضاء تماما. وبما أن الحشرة صغيرة وقشرتها جد رقيقة فهي تكون أحيانا شفافة، وفي بعض الحالات يمكننا رؤية باطن بعض الأنواع. يعني أنها كائنات تكيفت لفترة طويلة مع بيئتها الكهفية. نعم، وبما أن قشرتها جد رقيقة فإنها ستفقد رطوبتها بحكم أنها ستفقد الماء عن طريق التبخر، لذلك عليها العيش دوما داخل مغارات جد رطبة. إذا عاشت هذه الكائنات خارجا فإنها ستموت سريعا بسبب الجفاف، وأيضا قد لا ترى ما بحولها فيصطادها حيوان مفترس. لدينا هنا نوع من الخنافس الصغيرة، وهو جعران صغير، وكما تلاحظ فحركاته هادئة.
إذا كانت هذه المغارة الرائعة قد استطاعت أن تكشف للعلماء عن 15 نوعاً جديداً من اللافقريات، فقد نزعت الغطاء كذلك عن التواجد الإنساني بها عن طريق اكتشاف عظام بشرية مدفونة هنا منذ أكثر من 1000 سنة. فقررنا التوجه إلى متحف الطبيعة والآثار بالعاصمة سانتا كروز، الذي يضم إضافة إلى بعض لقى هذه المغارة بقايا المومياوات المكتشفة بالجزيرة. تركنا مغارة الريح وغيرنا وجهتنا نحو الشمال، ميممين العاصمة سانتا كروز دي تنريفي الواقعة بجوار هضبة أناغا، حيث المنتزه الريفي الذي صنف محيطاً محمياً ذا قيمة إيكولوجية كبيرة. إنه منتزه أناغا، واحدة من أقدم المناطق بالجزيرة، وجنة الرحالة عشاق رياضة المشي. هذه السلسلة الصغيرة من الجبال الواقعة برأس الجزيرة الشمالي هي مزيج من المناظر الطبيعية الخلابة والتنوع الحيوي. أناغا واحدة من أقدم المناطق في الجزيرة، عبارة عن سلسلة جبلية بقمم مقطوعة شديدة الانحدار، تنحدر منها الوديان المؤدية إلى البحر بشواطئ لا يمكن الوصول إليها إلا سيراً على الأقدام أو بواسطة القوارب. مساحتها 125 كيلومتراً مربعاً، تشمل بلديات سانتا كروز ولالاغونا وتيغاستي، وتشكل حوالي 8% من إجمالي مساحة الجزيرة. سنة 2015 تم تصنيف هذا المنتزه محمية للمحيط الحيوي اعترافاً من اليونسكو بهذا المجال الرحب والذي يحافظ على خصائصه الإحيائية المتنوعة. موقع بالرغم من مساحته التي تبلغ 15,000 هكتار، إلا أن كثافة السكان فيه قليلة لا تتجاوز 2500 نسمة تعيش داخل المنتزه. كلمة أناغا تعني في لغة الغوانش الأمازيغية العالية، وقد كانت هذه المنطقة تنتمي إلى إحدى الممالك التسع التي كانت تشكل جزيرة تينيريفي. بعد دخول الغزاة وتمكنهم من البلاد، أضحت هذه المنطقة ملاذاً يأوي الثوار الذين لم يستسيغوا تواجد المستعمر. بهذا المكان تم توقيع معاهدة سلام بين دييغو غارسيا دي هيريرا وبين حاكم المملكة. بموجب الاتفاقية، لا يحق لأحد أن يتخذ أي فرد من ساكنة أناغا عبداً أبداً. على المرتفعات التي تصل إلى 1000 متر فقط فوق مستوى سطح البحر، لا تزال قائمة واحدة من آخر الغابات الرئيسية التي تصارع من أجل البقاء. إنها أشجار اللوري سيلفا التي عمرت منطقة حوض البحر الأبيض المتوسط منذ حوالي 20 مليون سنة، والتي بسبب العوامل المناخية خلال العصر الجليدي انقرضت ولم تتبقى اليوم إلا في ماديرا وجزر الآصور وهنا بتنريفي، وذلك بفضل المناخ المستقر. إذا كان الجزء الجنوبي من جزيرة تينيريفي مجالاً جافاً بأجواء صافية معظم أيام السنة، فشمال الجزيرة واحة خضراء بمناخ يتسم بتساقطات مطرية كبيرة، وربما هذا ما دفع الساكنة رغم قلتها إلى السكن هنا، حيث التربة تساعد على نمو المزروعات.
وأشجار الغار والزيزفون والسهباء الهندية ونباتات الخلنج وأنواع أخرى كثيرة تؤثت هذا الفضاء الهادئ الذي لا يكسر صمته إلا زقزقات الطيور وخطوات سواح أبوا إلا أن يضعوا من ضمن مخططاتهم زيارة هذا الموقع الجذاب. بعد جولة بجنة عشاق الطبيعة هذه وقبل التوجه إلى العاصمة سانتا كروز كان لزاما علينا أن نمر بمدينة لالاغونا التاريخية. لالاغونا هذه المدينة الساحرة التي تنبض شوارعها بالحياة من أهم مدن تنريف التاريخية، تقع في مقاطعة سانتا كروز دي تنريفي بساكنة تقدر بحوالي 155,549 نسمة حسب إحصائيات سنة 2018. تعتبر لالاغونا ثالث أكبر مدينة بالأرخبيل. قبل مقدم الغزاة كان الجوانش يحجون إلى هذا المكان لزيارة بحيرة آغيري التي أعطت اسمها للمكان. بعد الغزو وضع حجر الأساس لبناء المدينة سنة 1496 من طرف ألونسو فرنانديز دي لوغو، واتخذت عاصمة للجزيرة، فأضحت مركز القوة السياسية والاقتصادية والثقافية للأرخبيل، وحملت اسم سان كريستوبال دي لالاغونا. وكان عليها انتظار سنة 1531 ليطلق عليها لقب المدينة من طرف كارلوس الخامس ملك إسبانيا. سنة 1701 وبطلب من البابا كليمون ال11 شيدت أول جامعة بجزر الكناري، وهي جامعة لالاغونا. سنة 1999 وبمدينة مراكش المغربية تم الإعلان عن لالاغونا موقعاً للتراث العالمي لما تضمه من معالم تاريخية مهمة، ولأنها أول مدينة بنيت بدون أسوار لحمايتها، ولكونها لا تزال تحتفظ بالتخطيط الأصلي للقرن ال15 والذي وضع تصميمه المهندس الإيطالي ليوناردو تورياني سنة 1588. وقد بلغ الإعجاب بتخطيط أزقتها مبلغه إلى حد أن بعض كبريات عواصم أمريكا اللاتينية طبقته على شوارعها. على الرغم من كون لالاغونا اضطرت للتخلي عن صفتها كعاصمة لفائدة سانتا كروز دي تنريفي، إلا أنها لا تزال إلى اليوم تمثل المركز الديني والثقافي للجزيرة. قصور وكنائس وكاتدرائيات وأديرة وإقامات فخمة، كلها معالم تؤثت فضاءات هذه المدينة وتجعل منها قبلة لكل الزوار. على مر السنين بدأت المدينة تفقد وزنها الاقتصادي شيئاً فشيئاً، إلى أن حلت سنة 1812 وتحت حكم فرناندو السابع تم نقل العاصمة من لالاغونا إلى سانتا كروز. سانتا كروز دي تنريفي كانت هذه المدينة تابعة لمملكة أناغا أيام الجوانش. سنة 1496 انتصر الغازي ألونسو فرنانديز دي لوغو على السكان الأصليين بعد سنتين من الصمود. ابتهاجاً بهذا الانتصار رفع صليباً خشبياً بالمنطقة، وهو الذي أعطى اسمه للمدينة سانتا كروز، أي الصليب المقدس.
تضم المدينة العديد من المعالم الأثرية، لعل أهمها متحف الطبيعة والإنسان الذي تغير اسمه فأصبح متحف الطبيعة وعلم الآثار. متحف أنشئ داخل المستشفى المدني السابق الذي يعود تاريخ بنائه لعام 1745 وتم تجديده نهاية القرن التاسع عشر. واجهته الرئيسية واحدة من أهم نماذج العمارة الكلاسيكية الجديدة بالجزر، مما جعله يصنف موقعاً ثقافياً ضمن فئة المعالم عام 1983. يتكون المتحف من 3 هيئات علمية، وهي المتحف الأثري لتنريفه، والمعهد الكندي لعلم الإنسان الأحيائي، ومتحف العلوم الطبيعية لتنريفه. واحد من أشهر المتاحف العالمية، يضم مجموعة كبيرة من أحافير حيوانات ما قبل التاريخ، مثل السحلية الضخمة والفأر العملاق والسلحفاة العملاقة. لكن شهرته تعود بالأساس إلى ضمه مجموعة كبيرة من مومياوات السكان الأصليين. إنه مرجع عالمي في الحفاظ على المومياوات. لقد اعتاد الغوانش الحفاظ على جثة المتوفى عن طريق تحنيط الموتى. الغرض من هذه الممارسة حسب معتقداتهم الدينية هو حماية الجسد لصعود ميتافيزيقي. وعلى الرغم من ممارسة التحنيط في جميع جزر الأرخبيل، إلا أنها وصلت ذروتها في جزيرة تنريفي. كل الشعوب التي مارست التحنيط على مر التاريخ لديها طريقة تحنيط تعمل على تطويرها، بدءاً بتجريبها بطبيعة الحال وصولاً إلى إتقانها شيئاً فشيئاً. ولدينا كمثال على ذلك مصر بمومياواته التي صمدت بسبب طريقة تحنيطها لقرون كثيرة. أما الغوانش فإن لهم أيضاً نهجهم الخاص وطريقتهم الخاصة في التحنيط، والمعتمدة على حسن استغلال الظروف المناخية لأمكنة الدفن، والمتمثلة في المقابر الموجودة بالكهوف كمحيط محكم الإغلاق ومستقر ومتوفر على ما تحتاجه المومياء من رطوبة قليلة إلى حد ما ودرجة حرارة مستقرة، وتفادي الفطريات والعوامل التي قد تنخرها. ومن جهة أخرى وتفاديا لكل تلك العوامل، فإنهم كانوا يلفون المومياوات في جلود الحيوانات ضمن عملية تدوم قرابة 15 يوما. إنه شيء مثير للفضول، لأننا عندما نقوم بمقارنة ذلك مع الشعوب الأخرى التي مارست التحنيط سواء في أفريقيا أو أمريكا أو آسيا، نستطيع إدراك أن واحدة من الطرق الأكثر شبها بطريقة الغوانش في التحنيط، بل من بين الشعوب المعاصرة لهم كذلك، أقصد القرن الرابع بعد الميلاد تقريبا، هو شعب الألويتيان في جزيرة ألويتيان بشمال المحيط الهادي. لم تكن بين الشعبين أي علاقة ثقافية، لكن طريقة تحنيط الألويتيان للجثث تشبه التي قام بها الغوانش. فبكل وضوح ما تسعى إليه هذه الثقافة هو الأبدية والحياة الأخرى بعد الممات، حيث هؤلاء الأشخاص سيكون لديهم شكلهم وهيئتهم الجسدية التي كانت لديهم في حياتهم. هنا داخل متحف الطبيعة والآثار مومياوات يحكين في صمت ذاكرة فريدة أثارت فضولاً علمياً وألغازاً استطاع العلماء فك بعضها. من أهمها كون التحنيط جعلنا نميز المراتب الاجتماعية للمتوفين، كما ساهمت هذه العملية في معرفة متوسط أعمار ساكنة الجزر الذي كان يتراوح ما بين 29 و 36 سنة، بمعدل وفيات يتراوح من 30 إلى 38 في الألف، وذلك حسب كل مجال جغرافي. هاتان مومياوان نموذجيتان لجزيرة تنريفي تنتميان للمجتمع الغوانش، واحدة لشخص بالغ استطعنا التعرف على سبب وفاته،
إنها واحدة من المومياوات القليلة التي لدينا اليقين في معرفة سبب وفاة صاحبها، حيث كانت وفاته بسبب ورم دماغي ناتج عن الجيوب الأنفية، وهو يتخذ وضعية غير عادية شيئا ما مقارنة بالوضعية التي يدفن بها الغوانش موتاهم، والتي هي هذه الوضعية التي يظهرها هذا الطفل. وهو أيضا مثال آخر نموذجي لطريقة التحنيط المتمثلة في لف الجسد في جلود حيوانية، عامة في جلد الماعز والغنم، وهو طفل يبلغ من العمر تقريبا 8 سنوات. هذه أيضا مومياء أخرى تمثل كومة جنائزية مشكلة أساسا من جلود الحيوانات، وفي هذه الحالة من جلد الماعز، وهي مومياء نموذجية لامرأة تبلغ من العمر تقريبا 20 سنة. وما يبينه هذا النموذج، وهذا ينطبق على المومياوات الأخريات اللائي رأيناها سابقا، أن في تينيريفي يحنطون كل أفراد علية القوم. ابتداء من سنة 1992 وبالتعاون مع كبرى المؤسسات العلمية المحلية والدولية، شارك هذا المتحف الأثري في مشروع ضخم للأبحاث يخص البقايا الأثرية للمومياوات والهياكل العظمية التي يضمها المتحف. مشروع عرف تنظيم معرض عالمي للمومياوات وأول كونغرس عالمي لدراستها، إضافة إلى إنشاء المعهد الكندي لعلم الإنسان الأحيائي. داخل المتحف كذلك مجموعة من جماجم الغوانش غير المحنطة معروضة داخل واجهة زجاجية كبيرة. للحفاظ على هذه الكنوز النادرة ذات القيمة الأثرية الكبيرة، وفر المتحف أحسن الأنظمة وأجودها في مجال المحافظة على مثل هذه التحف التاريخية، لتبقى مصانة للأجيال اللاحقة شاهدة على حضارة غابرة. إذا كان المتحف الأركيولوجي لتنريفي قد اتخذ لنفسه مكاناً بين كبريات المتاحف العالمية بفضل مجموعته الهائلة من المومياوات، فإن جزيرة تنريفي في مجمل مساحتها الجغرافية لوحدها متحف طبيعي مفتوح، حيث كل بقعة منها تهدينا كنوزاً ثقافية وأثرية وتاريخية. سحر هذه الجزيرة وأسرارها المتوارية تحت ثراها وفي قمم جبالها تنعش فضولنا وتقربنا أكثر من هذا الأرخبيل الذي سكنه الأمازيغ القادمون من شمال إفريقيا منذ القدم. توصلت أبحاثنا حول القرابة بين الأمازيغ والكناريين إلى أن هاتين المجموعتين العرقيتين مرتبطتان ارتباطاً وثيقاً تاريخياً وثقافياً ولغوياً، وقد جاءتا من نفس السلالة بل حتى من نفس الخط. على المستوى اللغوي تشير الأبحاث التي أجريت حتى الآن إلى أن اللغة القديمة المستخدمة في جزر الكناري مستمدة من اللغات التي يتحدث بها الشعب الأمازيغي في شمال إفريقيا. لكنه بعد غزو الجزر خلال القرن ال15 بدأت هذه اللغة تختفي شيئاً فشيئاً حتى زالت بالكامل في الأرخبيل بين القرنين ال17 وال18، لكن بصماتها لا تزال ترى أينما حللت وارتحلت. Ya los primeros cronistas o historiadores que llegaron a las Islas Canarias después de la conquista. سبق لأول المؤرخين الذين جاءوا جزر الكناري بعد احتلالها أن لاحظوا الشبه القائم بين ما بقي من اللغة الغوانشية وبين اللغات الأمازيغية التي كانت تستعمل في الساحل المقابل، ومن ذلك الوقت ظهر اهتمام تزايد حتى القرن العشرين
متمثل في إنجاز دراسة مقارنة بين اللغة الجوانشية واللغات الأمازيغية. وقد أظهرت دراسات متعددة أن اللغة الجوانشية لها علاقة باللغة الأمازيغية. إنها لغة قريبة منها، غير أن وكما قال الكثير من المتخصصين وبينهم ليونيل جالان، فإن نتائج الدراسات في بعض الأحيان تثير بعض الشكوك والتكهنات، لأن هناك نسبة ما مما تبقى من اللغة الجوانشية التي تستعصي على التحليل، أو إننا تصادفنا عراقيل عند تحليلها ومقارنتها مع اللغة الأمازيغية. بداية من سنة 2001 إلى سنة 2007 بعض المتخصصين في دراسة الثقافة الأمازيغية من جنوب المغرب يهتموا بدراسة تركيبة وشكل أسماء الأماكن الكنارية، وبالخصوص أحمد صابر وإبراهيم لطف، وقد بيّنوا أن أسماء الأماكن الكنارية وتركيبة هذه الأسماء تتوافق مع التركيبة الأمازيغية، واكتشفوا سلسلة من التشابهات والتطابقات بين أسماء الأماكن في كل من الساحلين. وكمثال لذلك فقد اكتشفوا أن لدينا في جزر الكناري اسم تيغيستي كما هو موجود كذلك بالمغرب، ولدينا اسم تيلدي وهو موجود بالمغرب كذلك، وهكذا قائمة طويلة من أسماء الأماكن التي تتكرر في كلا الجانبين من الأطلسي. كانت الشرارة الأولى للأبحاث التي أقوم بها بين أوجه الشبه بين جزر الكناري وبالضبط لغة الجوانش من جهة وتمازيغت وبالأحرى تشلحيت في مناطقنا بجهة سوس مسا وكذلك بحوض ضرعا. بحث قام به الباحث النمساوي دومينيك وولفل الذي كتب في المجلة المغربية إسبيريستا مودا التي تصدر بالرباط، وكان ذلك في سنة 1928 أعتقد. كتب مقالة مهمة صغيرة ولكن ذات مغزى عميق جدا، بحيث وقف عند، وهذا هو العنوان، عند كيف يسمي الجوانش الكناريين أسماء الأرقام، كيف يسمون الأرقام بلغتهم الأمازيغية بالطبع. فكتب أن بطبيعة الحال نقل عن مستشرقين آخرين، كتب عن باحثين آخرين، كتب أن الجوانش كانوا ينطقون مثلا رقم 2 فيقولون سينتي بمعنى سنات، سين أو سنات، ويقول كذلك أنهم يسمون 4 يطلقون على اسم كوسيتي، ونحن نقول كوست أو كوز، كوست في المؤنث. وعلى سبيل المثال الحصر كذلك رقم 10 كانوا ينطقونها يسمونه هذا الرقم يسمونه مروى بمعنى، ونحن نقول مرو بمعنى 10. منذ ذلك الحين أخذت على نفسي أن أغوص في هذا البحث منتقلا مباشرة إلى الميدان في جزر الكناري بمختلف جزرها 7، والوقوف عن كتب بمعية باحثين كناريين عبر اللغة الإسبانية التي هي من تخصصي بطبيعة الحال، بالوقوف على أسماء أماكن وكل ما يتعلق باللغة أو بقايا اللغة المشتركة بين جزر الكناري وهذه الضفة الأخرى اللي هي المحيط، الضفة الأطلنطية المغربية بجهة سوس مسا ومنطقة ضرع. وبفضل هذه الدراسات فإن ما نطلق عليه علم اللغة الجوانشية عرف تطورا مذهلا، لأن الدراسات التي أجريت سابقا كانت تنصب على دراسة معنى الكلمات لا على شكلها وتركيبها. لهذا أمكن القول أن هذه اللغة أتت من أي لغة أخرى من حيث النطق، وقد تحكم الصدف بأن يكون لهما المعنى نفسه بين لغة وأخرى. لكن على عكس ذلك فإننا عندما ندرسها من حيث التركيبة والشكل يصعب حدوث ذلك الشبه بين لغتين. وقد أظهروا بشكل مستمر بداية من المؤرخين الأوائل أن مقارنة اللغة الجوانشية مع اللغة الأمازيغية أعطت نتائج أفضل. خلاصة 20 سنة تقريبا من البحث هو أولا في سنة 2001 صدر الكتاب
عنوان Las Canarias Prehispánicas y el Norte de África، أي جزر الكناري ما قبل التواجد الإسباني في علاقتها مع شمال أفريقيا والمغرب نموذجا. وقفت بالذات عند أمثلة مقنعة لا تقبل الجدل من حيث أصول اللغة الجوانشا ولغة السكان الأصليين لجزر الكناري، لوس إنديجيناس كما يسمونهم. وقفت بالأساس على أسماء الأماكن، فكانت هناك أسماء كانت متداولة بالأمازيغية في الجزر من قبيل لا لاغونا، كان اسمها لا لاغونا دي أغيري، بمعنى بحيث قلنا كاننا نقول ضاية إغير، ونحن نعرف أن لدينا إغير كذلك بمعنى المنكب في أغادير إغير هو أغادير المنكب على شاكلة منكب جسم الإنسان. وهناك أسماء كثيرة تمت محاولة تمصية، ولكن أغلبية الأسماء بقيت صامدة إلا أنها اتخذت صيغة إسبانية على الأقل في نهاية الاسم. كان نقول مثلا إذا أخذنا نموذج جبل تزاغورت على مشارف زاغورة، تزاغورت هكذا في الأمازيغية، كلمة اسم ذو صبغة أمازيغية لا شك فيها. نقل هذا الاسم إلى الجزر، فأطلق على مدينة اسمها تساكورتي من تزاغورتي إلى تساكورتي. نلاحظ أن الفرق الوحيد هو إضافة الإي في نهاية الكلمة، عوض أن يقولوا تزاغورت قالوا تساكورتي، وهكذا يتداول الاسم اليوم. هناك أسماء قد تفاجئنا من قبيل الاسم الذي نعرفه محليا في سوس، تميرسيت، على مشارف مدينة أغادير، فنجد هذه الصيغة ذاتها في جزر الكناري في صيغة تمارسيت في غران كناريا كذلك. غير أننا نقف هذه أسماء نقلت كما هي كثنائيات فيها تشابه لا غبار عليه. الفرق الوحيد كما ذكرت أنه يتم إضفاء صيغة إسبانية على اسم المكان. Estos filólogos demostraron que علماء اللغة هؤلاء أظهروا أن مثلا اسم مكان كتاكورونتي له تاء في أوله وتاء في آخره، ما يظهر مثلا أن الاسم اسم مؤنث مفرد، وأن مكانا كتين أمادا يبتدئ بالتين الذي يعني منطقة فلان، وأمادا الذي له معنى أيضا ويبتدئ بآ الذي يبين أنه اسم مذكر. وهكذا أظهروا شيئا فشيئا كيف أن مجموعة كاملة من أسماء الأماكن الكنارية لها تركيبة وشكل أمازيغي. وعلاوة على ذلك أقاموا أوجه تشابه بين جنوب المغرب وجزر الكناري، أوجه تشابه بين أسماء الأماكن التي لها تقريبا التركيبة ذاتها. ونحن لدينا في المغرب وأنت ماض من أغادير في اتجاه مراكش تقف على مدينة أو بلدة أرغانا أو تيرغانت، فنجد لديهم في لانساروتي، جزيرة لانساروتي، اسم أرغانا دي أرغانا ألتا أرغانا باخا، بمعنى أرغانا العليا وأرغانا السفلى. من جملة الأسماء التي وقفنا عليها والتي مرة أخرى لا غبار على مصدرها الأمازيغي، مكان مخصص للتعبد لدى السكان الأصليين لجزر الكناري ما قبل القرن السادس عشر، وهو المكان المسمى الموغارين ديل بينتايغا في غران كناريا. الموغارين ديل بينتايغا هذا اليوم الباحثون يتذكرون أنه كان يسمى الموغارين، بمعنى المجار عندنا نقول المجار سيدي بيبي والمجار سيدي أحمد موسى والمجار إلى آخره. البنتايغا هو ربما اسم على مسمى في عين المكان.
هناك كذلك أسماء تحيل على الحيوان الأليف الأول الذي عرفه السكان الأصليون، وهو حيوان الماعز. أكيد أنه لما حسب ما كتب من وثائق موثوقة أرفقوا ببعض الماعز حتى يقتاتوا منها، فنجد مناطق تدعى أسماء أماكن كأخاتشيس في لانساروتي، وهي أقرب جزيرة إلى مناطقنا، إلى محيط، إلى شاطئنا في أكادير وسوس وما إلى ذلك. أخاتشي هذا هو تحريف لأغاض، أغاض بمعنى الماعز. ونجد كذلك في جزيرة الييرو أغاتشي مرة أخرى هو تحريف لأغاض. بطبيعة الحال هذه الأسماء وثقت كما وثقها المستكشفون الأوروبيون الذين لا يدرون معناها في الأمازيغي، وبالتالي مسألة تحريفها وارد بقوة كبيرة جدا. لا شك أن كلمة تينريفي استخدمت من طرف السكان القدامى لتدل على معنى معين، وقد تعددت النظريات التي تفسر كل واحدة منها أصول التسمية، فمنها التي تعزيه إلى مكان العطش نسبة إلى كلمة إريفي الأمازيغية التي تعني العطش، ومنها التي تنسبه إلى معنى المجاورة أو كذلك الجزيرة البيضاء، إضافة إلى من ينسبها لكثرة الحمم الخامدة بها. لقد قطن الأمازيغ البدائيون تينريفي، وكان من بين زعمائهم الأشداء تينريف الأكبر الذي عاش خلال القرن ال15. بعد وفاته قسم أبناؤه الجزيرة إلى 9 ممالك، أطلق على كل ملك اسم منساي، وكانوا يمثلون السلطة المدنية والدينية والعسكرية العليا في المنطقة التي يحكمونها. في بلدة كانديلاريا الواقعة جنوب شرق جزيرة تينريفي أقيمت تماثيل برونزية مهيبة بجوار البحر. نظرتهم من الأعلى تثير النبل والتقديس والاحترام، أما أوضاعهم فتبرز فخرهم بالحكم النبيل على أراضيهم، وكأن ذاكرتهم تحكي قصصاً مجيدة محفورة في ذاكرة جميع الكناريين الفخورين بأسلافهم. آكايمو كان يحكم مملكة تاكورونت شرق تينريفي. حسب المؤرخين فقد حارب الملك بينكومو، لكنهما تصالحا قبيل الغزو الإيبيري. أدخونا كان يحكم أراضي أبونا الواسعة جنوب تينريفي، وكان من بين الملوك الذين وقعوا اتفاقاً مع الغازي ألونسو فرنانديز دي لوغو خلال رسوه الأول بالجزيرة. أنيا تيربي كان ملك ويمار، وهو أول من وقع ميثاقاً مع الغزاة بواسطة حاكم جران كاناريا بيدرو دي فيرا. بينكومو كان ملك تاورو، قاد قواته المنوئة للتواجد القشتالي، ومات خلال معركة لالاغونا أثناء مواجهة قوات ألونسو فرنانديز دي لوغو، فاستحق لقب الملك الكبير. بينيهارو كان ملك أناغا. بعد معاهدة مع ألونسو فرنانديز دي لوغو بقي محايداً طوال فترة غزو الجزيرة. بيليكار ملك إيكود كان من بين الثوار على التواجد الاستعماري، وقاتل إلى أن استسلم سنة 1496 بعد معركة لا فيكتوريا دي أسانتيخو. بيلينور كان ملك أديخي. بعد معاهدة أمضاها مع ألونسو فرنانديز دي لوغو تم منحه أراضي بمنطقة ميسكا وسانتياغو ديل تايدي. رومان كان ملك دوت، كان من بين الذين واجهوا القوات الغازية. وأخيراً تيغاستي كان ملك منطقة يحمل اسمها تيغاستي، قاوم بشراسة الغزو القشتالي وشارك في معركة لالاغونا.
على الرغم من النسيان الذي طوى اللغة الأمازيغية لقرون بجزر الكناري، إلا أنه يوما بعد يوم يزداد وعي الشعب الكناري بأصوله وبالأمازيغية كلغة أسلافه. إنهم شباب يؤكدون ارتباطهم بجذورهم الأمازيغية ويقودون مقاومة ثقافية في المجتمع الحالي للجزر. هنا بكانديلاريا كان لنا لقاء مع بعض هؤلاء النشطاء الأمازيغ الكناريين لإلقاء الضوء على قضية الهوية هذه. زول في اللاقة يا جماعة ما تقول سجل ما فيك تقول هايوي ما تسماتي ويك اسم تشدي اسماس تشدي اسم المزور انا اسم اغوانشي اساس سلمت تمازيغت ميكس ميكر ياس زوار كراي وليون زند زول ملكة جيد ولا اسمونا المدار ماشي كوني تقامي مازيغ نكوني يا نلقى كناريين يا مزورنا كاني مزيغن يا وكان واش كان اسبانيولان روميين يا غيلاد الكسن يا الكسن اسبانيولان دي مزيغن غيلاد نلقى مزيغن زند وهو زند كوني باش نلقى مزيغن دارنا اسماون استمازيغ سوال يمكن انت شهيد يمكن انت مزيغت اشكو قرا كريغداس مش اقانه القرغ سخفنو اشكو درنا غيد يانس الماد مش سموس ناخد سداس سكواس نياد يشكا داس غيد يانس الماد عند مزيغت المغرب اسمه عبد الله ابو الزنداق يجا ينكي يجا أصل المدينة تم زوارو تمازيغت أيوا غيلاد على سكر مزدرغ فتات سفلكيغ تدليداد أشكون تمازيغت تشهد إيجا تجاي تدليد المزور أنا تكزرين تقناريين. Nous voyons que le Tachelkhet c'est le plus proche de nous géographiquement. Et parce que aussi il y a deux mots, beaucoup de mots, qui sont une origine Tachelkhet. Et nous avons l'objectif, nous avons le but de développer la lutte culturelle avec de conférences, avec de livres, avec la bibliographie, avec les enquêtes, surtout au point de vue linguistique, c'est mon rôle, c'est ma fonction. Pour ça, nous allons continuer à faire cette mission. درنا غيات تمكرست غيلا تكزين تقناريين ما انت مكرست ورا نمساول ستليدات اشكو ماغن ازمنيولن توقتن ميدن غيد توقتن توسنا ليغ واش كانت صغيد غيلا دود النار تدليد مش درنا اسماون استمزيغ توقتن تكزين تقناريين سمديات قرون تذكرت ايوا نيغس قاندت نلمد تدليداد فدد اورنتو نتو يزورنا دي مزيغن يزورن مزورنا ولا يقاند نسلمد تروى ناغ فدد غيمال نصدرت نكتي تلايداد نكتي تسندياد ولا ادور تموت تسنا المزوره لا غيد غولينو غولاون نطقت القناريين نيغيس إقانة نمساول داغ تدليداد أفدد نكدي يزورنا.